يا غيث، يا غيث، يا غيث. ادري غرقان يا غيث، يا غيث، شو تريد؟ هل حضرت العدة؟ مال سباين؟ كلا يا غبي، ماذا افعل بالسباين؟ هل لدي تجفيف محرك؟ اقصد عدتنا من الطعام. لك يا طعام، صرنا شهرين عايشين بالسطح على المغذيات. ولك انا باي حال وانت تحشش؟ الا تعلم ان القوات الامنية والحشد الشعبي والذهبيه والاتحاديه لقد حرروا الجانب الايمن من الموصل. وانت تتحرر من ريحتك. انكب يا فتى، لا تظل تحشش. باوع لي جيدا، اريدك ان تنزل الان وتحضر لنا واقي شمس. غير تقعد ملان فارس، وين اكو واقي شمس؟ وشك كنا بإنجانه. سوف ارجعك بطابوقة افنش راسك. اتصل بمولاك الخليفة، خلي ينقادنا حل. من اخابر؟ كلهم شردوا، كلهم شردوا، حتى مسؤول الخزينة لقد طفر. تتصل لك بأي واحد؟ بمن اتصل؟ من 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 ماذا تفعل؟ اتصل. لا ترقص. الو، نعم يا مولاي. ولك لقد طاح حظنا، صار لنا شهرين في السطح. هل نحن بشر ام ارافل؟ ده جيب انا راح شوي عادل. الو مولاي، عندك استكان شاي؟ وماذا تفعل بالشاي ايها الغبي؟ مصدع. انكب. مولاي، الحشد ويا الجيش والفرقة جونا، لحقونا مو والله نعلو ابونا. دنق ولك دنق. ولك لقد رقعونا 6 طلقات. ادري هم العراق لا برشلونة. قف قف، انتظر، خذني معك. خذني معك، خذني معك. بقى بس كنت اكل بيتزا. حبيبي بسرعة قل له لك يا طعام. كيو.